السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله نكملوا البارتي ديال ميكانيك ديال الفيزيك على الموقع www.exomaro.com. بالنسبة للناس ديال الإنرجي ديال بروميير بكالوريا غادي نشوفوا الإنرجي بوتونسيال. الحصة الفايتة شفنا إنرجي سينيتيك، ونتمنى أنكم تمشيو تراجعوها شي سامبلومون شي حاجة بسيطة. قلنا أن إنرجي سينيتيك متعلقة بلا فيتاس، وبالنسبة للإنرجي بوتونسيال هي متعلقة بلا ديستانس ما بينها وما بين سطح الارض. دونك يعني كنهضروا على لا فورس لو بوا بالنسبه للانرجي بوتونسييل دو بيزونتور لان كاينين بزاف دو انرجي بوتونسييل. دونك حنايا في بروميير بكالوريا عندنا انرجي بوتونسييل وحده هي او بي بي، وهي انرجي بوتونسييل دو بيزونتور، وهي اللي متعلقه بلو بوا بالوزن. سي بيان. فوقاش كتغير هاد الانرجي بوتونسييل؟ كل ما تغير على سطح الارض، يعني داك السوليد اللي كندرسو الا ارتفع على سطح الارض ولا نزل، دونك كتغير الانرجي بوتونسييل ديالنا. هي متعلقه باش بالمسافه ما بينها ما بين السوليد اللي كندرسو وما بين سطح الارض. سي تري بيان. سي سامبلومون هذا درس بسيط. سي سامبلومون اول حاجه انرجي بوتونسييل دو بوزونتير كنرمزو لها او بي. هذه انرجي بوتونسييل، ولكن حيت كنقولوا دو بوزونتير يعني بي، وهذه هي الحاله اللي عندنا في بروميير بكالوريا. دونك في هذا الدرس هذا هي او بي بي، وهي انرجي بوتونسييل دو بوزونتير. الوغ شنو كتساوي لنا هذه الانرجي بوتونسييل دو بوزونتير؟ سي سامبلومون كتحفظها، كتعطينا ام جي في زد سي سامبلومون بلوس واحد الكونستونت ضروري، لان كونستونت شحال من واحد كينساه. يقدر هاد الكونستونت هذا يخالف الصفر، يعني ما يكونش كيساوي نول. دونك ما عليناش. ام وهي لا ماس دو سوليد اون كيلوغرام، كتكون الوحده ديالها هذه لا ماس ديال السوليد. عندنا واحد السوليد اللي كندرسوه سي سامبلومون كيكون الكتله ديالو بالكيلوغرام سي سامبلومون. الوغ جي وهي لا انتنسيتي دو بوزونتير اون نيوتن بار كيلوغرام، يعني حيت كنقولوا يعني انها نيوتن في الكيلوغرام موان زان، ولا مقسوم على الكيلوغرام راه لا ميم. الوغ زد وهي ديك لو بوين في كندرسو السوليد سي سامبلومون. الوغ نتمنى انكم فهمتوا هاد التعبير هذا. دونك كيتحفظ هاد التعبير كامل. دونك لوكال اللي عندنا هو كيفاش نحددوا السي. هاد السي هادي كيفاش كتحدد؟ لانها ماشي ديما كتكون كتساوي زيرو. باش اننا نحددوا هاد السي كيكون عاطيك البروف واحد لي دوني. هاد لي دوني هادوك كيقول لك لو ايتا دو ريفيرونس. سي كوا سا لو ايتا دي ريفيرونس؟ كيقول لك على ايتا بحال هكا، ايتا دو ريفيرونس فيرونس ا زد كتساوي لنا زد كتولي كتساوي لنا زد زيرو اكزومبل اون جينيرال. صافي كيعطيك هنايا عدد بلاصه زد زيرو، كيعطيك عدد، كيعطيك زد كتساوي لنا 5 ولا زد كتساوي 7 ولا زد كتساوي 8. دونك هذه ابارتيان ا ار، كنتمي لان مجموعه ار يعني عدد سي سامبلومون. الو حيت يقولك كيعطيك جمله كيقولك على ايطا دي ريفيرونسيل ا زد ايكال زد زيرو. من هاد الجمله هادي كتقدر تجبد سي سي سامبلومون. الا ما عطاكش هذا كيعطيك ان او بي بي لو انرجي بوتونسييل كتساوي لنا زيرو ا زد. في الحاله فاش كتكون زد كتساوي لنا زد زيرو، راه لا ميم شوز، راه هذه هي هذه سي سامبلومون. لو ايتا دو ريفيرونسييل ديال الانرجي بوتونسييل راه هي او بي بي كتساوي زيرو. حيت كتساوي لنا او بي بي زيرو، دونك كتكون زد كتساوي واحد القيمه. صافي سي سامبلومون. كيعطيك هادو، اما كيكتب لك هكا اما كيكتب لك هكا سي سامبلومون، ما يخرجلكش على هادشي. صافي. الا عطاك او بي بي كتساوي زيرو ا زد ايكال زد زيرو تقدر تجبد سي. الا عطاك لو ايتا دو ريفيرونس ا زد ايكال زد زيرو تقدر تجبد سي سي سامبلومون. صافي. الوغ كيفاش غادي نجبدو سي؟ الوغ حيت يقول لك هنايا او بي بي ايكال زيرو ا زد ايكال زيرو، سي سامبلومون تحط له او بي بي. ها هي او بي بي، ها هي كتساوي لنا شنو عندنا بعدا في القاعده؟ عندنا كتساوي لنا ان ام جي زد زائد سي سي سامبلومون. صافي. فوقاش او بي بي كتساوي زيرو؟ حيت كتكون زد كتساوي لنا زد زيرو. ها هو حيت كتكون زد كتساوي لنا زد زيرو، هاد او بي بي كيساوي لنا زيرو سي سامبلومون. الوغ دابا نقدروا نجبدوها من خلال هاد المعادله هذا، نجبدوا السي. دونك هنايا سي اشنو كيساوي لنا؟ الا جبنا هذا لهنا كيساوي لنا ناقص ام جي زد زيرو.
سامبلومون حنا جبدنا سي. دونك او بي بي اون جينيرال او بي بي شحال كتساوي لنا؟ كتساوي لنا ام جي زد اللي عندنا موان زائد سي هي موان ام جي زد زيرو. دونك عندنا عامل مشترك هنايا هما ام جي عامل على زد ناقص زد زيرو. صافي. يعني او بي بي تقدر انت تحفظ اون ديريكتومون هاد العلاقه و زد زيرو تعرف شكون هي حيت كيكون او بي بي كيساوي زيرو ا زد كيعطينا واحد القيمه زد زيرو. هاد زد زيرو كيكون عدد سامبلومون نصوروا ان زد زيرو ا زد ايكال زيرو يعني زد كتساوي زد زيرو كتساوي لنا زيرو. عطيك البروف هنايا ا زد كتساوي زيرو هنايا حيت زد كتساوي زيرو يعني ان كتبقى لا ميم يعني سي كتمشي لنا الزيرو. علاش؟ لان هنا زد زيرو غتعطينا صفر صفر في هادشي يعطينا سي صفر سي سامبلومون. صافي. زد زيرو ابارتيان غير هو واحد العدد كيعطيه لك البروف سي سامبلومون سي تري بيان. صافي. الوغ تصور كما قلنا هذا زد زيرو حيت كيعطي عدد نعطيو اكزومبل حنا عطانا جوج. صافي. يعني ان هاد بلاصه هاد زد زيرو نعوضو بجوج سي سامبلومون. صافي تعطينا هنايا جوج ها هي يعني تعطينا هنا جوج يعني تعطينا هنايا جوج. صافي. سهله بزاف. كما قلنا الا كان صفر اغلبيه كيعطيو صفر في اللحظه فاش كتكون زد كتساوي صفر او بي بي كتساوي لنا صفر. دونك هذه تساوي لنا صفر دونك غادي يمشي هذا الزيرو هذا يعطينا صفر يعني هذا يعطينا سي كامله صفر سي كتساوي صفر. دونك هنايا راه صفر غتعطينا ام جي زد لا ميم شوز غتعطينا داكشي عندنا هنا ام جي زد. صافي. فوقاش كتكون او بي بي كتساوي ام جي زد حيت كتكون او بي بي في اللحظه فاش كتساوي صفر كنلقاو ان الزد حتى هي كتساوي لنا زيرو سامبلومون. صافي. شي حاجه بسيطه بزاف ما فيهاش. الوغ غيبقى تابعكم هاد الانرجي بوتونسيال كما قلنا في الباك بلس 1. غير المهم في باك بلس 1 باك بلس 2 ما تقراوش غير الانرجي بوتونسيال دو بيزونتيغ تقراو شحال من حاجه. صافي. دوك لو فورس اللي كيطبقوا على ار و اف و اكسيتيرا كتحسب لهم الانرجي بوتونسيال ديالهم لانهم كيتكونوا متعلقين بلا فورس اللي مطبقه على السوليد اللي عندك. صافي. حنايا في بروميير باك راه عندنا غير هادي دو بيزونتيغ صافي كتكون متعلقه باش بالوزن. دابا نشوفوا علاش كتكون متعلقه بلو بوا بلا فورس بي. نشوفوا هنايا شوف معايا مزيان. نشوفوا دابا نشوفوا دابا لو فارياسيون دو انرجي بوتونسيال دو بيزونتيغ نكتبوها هنايا لو فارياسيون de énergie potentielle de pesanture. C'est très bien, ça fait. Alors, حيت كنهضروا على لا فارياسيون يعني كنهضروا على دلتا. ها هي لو فارياسيون كنرمزوا لها بدلتا او بي بي. صافي. حنا كنقولوا زد يعني كتكون في واحد لو بوين زد يعني في واحد لو بوين ا ولا لو بوين بي. حيت كنهضروا على لا فارياسيون يعني كنهضروا على لو فارياسيون من ا ل بي من بي ل ا اكسيتيرا. صافي. اكزومبل باش نفهموا. الوغ نعطيو هذا هو سطح الارض دونك هذا هو لاكس ديالنا زد. صافي. نقولوا ان هنايا البوين الاولى فيها ا وهاد البوين هادي فيها بي يعني لا سوليد ديالنا كينتقل من ا ل بي. صافي. ماشي نورمالمون ماشي ديما غادي يبقى يعطيك ا بي يقدر يبدلهم كيعطيك بي هنا و سي يعطيك زد هنا و ا هنايا. صافي. لان الرموز هنايا ماشي حيت لان شحال من بروف كيخربقكم يعني يقدر يحط لكم بي هنايا و ا هنايا لا ميم شوز. حنا نخدموا هكا عندنا جسم كان في بي وننتقل ل ا. صافي. كان في بي ولاش ننتقل ل ا سي تري بيان. يعني شحال كتساوي لنا لو انرجي بوتونسييل لا فارياسيون دو انرجي بوتونسييل من ا ل بي كتساوي لنا لو انرجي بوتونسييل هنايا راه الاكس ديال لو طرافاي ركز معايا. هنا كنديروا لو بوين فين وصل لو بوين ديال الوصول عندنا انتقل من بي وصل لاش ل ا يعني نديروا بي بي ديال اش ديال ا سي تري بيان ديال لو بوين ا ناقص هنا راه ماشي دلتا او بي بي
هنايا او بي بي ديال اش ديال البوان ديال الانطلاق ديالنا هو بي. سي تري بيان صافي. غير عقلوا ان لو انرجي بوتونسييل لو فارياسيون دو انرجي بوتونسييل عكس لو فارياسيون ديال لو ترافي. صافي عكس لو ترافي كنديرو العكس ديال هادي. صافي سي تري بيان. الوغ عندنا او بي بي دو ا شنو كتساوي لنا اون جينيرال؟ كتساوي لنا ام جي زد ا ياك بلس واحد الكونستانت ناقص نحلو الاقواس او بي بي ديال بي كتساوي لنا ام جي ديال زد بي زائد واحد الكونستانت سي ثابت. الوغ الا حيدنا الاقواس فاش تيوقع يتغير الاشارات ولا هنا ناقص. سي سامبلومون هادي غتمشي مع هادي لو كونستانت غيمشيو غتبقى لنا هادي لا ميم شوز ام جي نعملو بها تعطينا عامل على زد ا ناقص زد بي. سي تري بيان. يعني هادي سي لو فارياسيون دو انرجي بوتونسييل دو بيزونتيور. باش كتفكركم هادي كتفكركم باللو طرافاي ديال ديال لو بوا. الا بقيتو عاقلين ان لو طرافاي ديال لا فورس بي بوا اشنو كتساوي لنا؟ الوغ غنكتبوها هنايا. عندنا لو طرافاي ديال لو بوا بي ياك من بي لا من بي لا باش نكونوا واضحين لان اغلب التمارين كيكونوا من ا حنايا قلبناهم باش انكم تفهموا صافي. مناش من بي لا اشنو كتساوي؟ كتساوي ام جي هامي على اش؟ على زد بي نقطة الوصول زد بي الانطلاق ناقص زد ا. ياك عاقلين على لو طرافاي سي سامبلومون ديال لو بويسونس كيساوي لنا هاد القيمة هادي هي اش. سي بيان. الوغ هنايا هادي فوقاش تساوي هادي؟ شوفوا لو فارياسيون دو انرجي بوتونسييل فوقاش تساوي لنا لو طرافاي ديال البوي لو بوا. الا لو طرافاي زدنا له الموان هنايا درنا له الناقص دونك هنا نديرو الناقص. غنحاولوا هاد الناقص ندخلوه هنايا اشنو غادي يولي وسط هذا غادي يتبدل غادي يولي ناقص هنا وزائد هنايا. يعني غادي يولي لنا هنايا ام جي عامله نسبقوا الزائد زد ا ناقص زد بي. سي تري بيان. دونك هادي تساوي لنا هادي. يعني كنستنتجو ان لو فارياسيون دو انرجي بوتونسييل ياك شنو كيساوي لنا؟ كيساوي لنا موان لو طرافاي ديال لو بوا. صافي سي بيان. الوغ هنا نديرو حنا انيسيال اي اف وهنا اي اف. صافي اي حروف عطاك هنا على حسب لي بروفيسور. هنا درنا بي ا بي ا سامبلومون. صافي. الوغ هادي دونك كتحفظ. سي تري بيان لان نخدموها بزاف في التمارين بالنسبه للانرجي بوتونسييل دو بيزونتور. سي تري بيان. الوغ فوقاش كتكون هاد الانرجي بوتونسييل هادي؟ فوقاش كتكون موجبه؟ عندنا ام جي موجب يعني حيت كتكون زد ا كبر من زد بي. حيت كتكون زد ا كبر من زد بي يعني حيت كيكون عند اش؟ عند الصعود يعني الا كنا مشينا من بي لا في واحد الصعود. سي تري بيان فهمتي. الا كنا العكس نقولوا العكس مشينا من ا لبي وحنا في النزول يعني هذه هي نقطة الانطلاق. هنا راه العكس راه قلنا حنا في التمرين هذه هي نقطة الانطلاق يعني هذه قلبوها يا قلنا من ا حتى لاش حتى لبي ياك من ا حتى لبي دونك غادي يكون المقلوب هنايا تجي هادي هنا اكسيتيرا طاق دونك هنا تكون عندنا من بي وهنا تعطينا ا. صافي الا انطلقنا من الفوق وحنا نازلين يعني عند نزول الجسم ديالنا كينزل يعني بحال قلتي شوت ليبر. درنا واحد البوان بحال هذا شوت ليبر وطاح سي سامبلومون. الوغ هنايا اشنو غادي يكون عندنا؟ غادي يكون عندنا زد ا ها هو زد بي وهنا زد ا. عندنا زد بي صغيره القيمه ديالها صغيره حنا مناش كيبدا 0 1 2 3 4 وحنا طالعين فهمتي. يعني زد بي غتكون القيمه ديالو اكزومبل 2 هادو 3 4 هذا نقولوا 5 زد ا كتساوي 5 دونك هنا 2 ناقص 5 تعطينا سالب سامبلومون. يعني يقدر يعطيك البروف دلتا او بي بي الا عطاه لك
موجب، كتعرف ان الجسم كاين في واحد الحاله ديال الصعود، يعني من بي ل ا، وإلا عطاه لك بي بي سالب كنعرفوا ان الجسم انه شوت ليبر، يعني سقوط حر كما كنقولوا، يعني انه في حاله نزول، يعني من ا حتى ل بي. سي تري بيان. الوغ نتمنى لكم حظ موفق في الدراسه ديالكم، ونتلاقاو ان شاء الله في التكميله ديال لي كور ديال الناس ديال بروميير باكالوريا ان شاء الله. غنشوفوا الانرجي ميكانيك الحصه الجايه ان شاء الله.